Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors اليوم أعزائي التلاميذ راح نكمل مع سلسلة دروس السنة الثالثة متوسط، واليوم صفحة 23 وصفحة 24 من الكتاب المدرسي. Alors, l'accord du participe passé يعني الربط مع le participe passé. Un milieu naturel détruit par la pollution يعني وسط طبيعي دمر من طرف التلوث. Le 12 décembre 1999 يعني 12 ديسمبر 1999 لو بترولي إريكا. وش هي البترولي إريكا؟ الناقلة إريكا يعني السفينة إريكا في نوفراج بمعنى غرقت et 12 000 طن و 12,000 طن de pétrole se sont déversés بمعنى انسكبت وين؟ dans l'océan Atlantique بمعنى في المحيط الأطلسي. Les nappes de pétrole يعني هذيك البقع البترولية se forment de marée noire أصبحت كأنها مياه سوداء ont été poussées يعني دفعت par les courants من طرف التيارات البحرية مغا et les vents والرياح. elles ont atteint 300 km de côte يعني وصلت حوالي 300 كيلومتر في السواحل في مدينة بريطانيا et فوندي وهذه كذلك مدينة فوندي. de nombreuses espèces العديد من الأنواع سواء كانت animal أو végétal يعني الحيوانية والنباتية vivant dans ces milieux التي كانت تعيش في هذه الأماكن empiré بمعنى هلكت par empoisonnement يعني بالتسمم et par étouffement يعني باختناق sous les nappes de pétrole تحت هذه بقع البترول. science de la vie et de la terre 6e édition برلين. إذا هذا فيما يخص النص. نمروا الآن جولي. Alors جولي et je repère. واش طلبوا منا؟ قالوا لنا relève les participes passés contenus dans le texte ci-dessus et classe-les dans le tableau suivant. À partir du participe passé écris l'infinitif de chaque verbe. يعني راح نستخرجوا les participes passés اللي استخدمناهم مع l'auxiliaire avoir ونقولوا واش هي l'infinitif، وراح نستخرجوا كذلك le participe passé اللي كان مستعمل كذلك مع l'auxiliaire être، وراح نخرجوا واش هي l'infinitif. إذا نرجعوا للطابلو نتاعنا راح نلقاو أول فعل عندنا اللي هو افي. الوغ افي راه مستخدم مع لوكسيليير افوار. افي راه مستخدم مع لوكسيليير افوار. اذا نقدم هكذا السطر الاول افي راه مستخدم مع لوكسيليير افوار. اذا حنا نعرفوا انه في هو سان فيرب دو تروازيام جروب والانفينيتيف تاعو هي فير. اما الفعل اللي يجي بعدها سو سون ديفيرسي. اتونسيون سون ديفيرسي هنا راه مستخدم مع لوكسيليير اتر، وكي نقولوا لوكسيليير اتر بمعنى راهم دايرين الربط. تبعوا معايا لوكسيليير اتر سو سون ديفيرسي. دونك هنا الانفينيتيف تاع الفعل ما نقولوش ديفيرسي او ار وانما سو ديفيرسي. اذا راكم تلاحظوا سو سون ديفيرسي. الفعل اللي بعدها واش يقول لنا؟ عندنا ont été poussés. alors ont été poussés حدا هنا ont été سي لوكسيليير اتر وهو بحد ذاته راهم دايرينها في الباسي كومبوزي. اذا بوسي كامل نعرفوه. اذا هنا راه مسجل مع لوكسيليير اتر والانفينيتيف تاعو هي او ار. اللي بعده عندنا كذلك ont atteint. on atteint راه مستخدم مع لوكسيليير افوار. اذا نعرفوا لوكسيليير افوار هنا في هذه الحاله atteint سي فيرب دو تروازيام كوب. الوغ نقولوا atteindre. اما لو فيرب اللي بعدها فهي امبيري كذلك راه مستخدم مع لو فيرب لوكسيليير افوار. اذا في هذه الحاله امبيري لانفينيتيف تاع الفيرب بيري هي بيرير. اذا هذا اعزائي التلاميذ فيما يخص جولي جو ريبير. راح نخلي لكم الاجابات مكتوبه في الطابلو. نمروا الان جاناليز. Alors, j'analyse. Les côtes sont polluées par le pétrole. Alors, comment le participe passé de la phrase ci-dessus il est accordé et pourquoi? قالوا لنا حنايا هنايا لو فيرب اللي رانا محمقين عليه يعني كاتبينها اون غرا هذا سي لو participe passé. علاش قلنا participe passé؟ لانه راه مع لوكسيليير. دونك هذا كامل الفيرب راه في الباسي كومبوزي. اذا لاحظوا حنا من قبل كنا كي نديروا البارتيسيب باسي يعني في الدرس اللي قبله قلت لكم participe passé تاع فيرب بولوي معناتها نقلع ديك الاو ار وندير في مكانها اي. داكوغ. لكن هنا الحاجه اللي راني نشوفوا فيها راه كان عندنا او راه حاجه زائده والاس راه كاينه حاجه زياده. علاش في السؤال قالوا لنا علاش داروهم؟ واش رانا نلاحظوا؟ اذا علاش داروهم؟ اول حاجه لازم تفهموها كي يكون عندك لوكسيليير اتر دائما تزيد هذه لاكورد. واش هي هذه لاكورد؟ اللي هي الربط. كي يقول لك الربط وعندها يا اما دير الاو تاع الفيمينا ولا الاس تاع البلوريال. دونك نفهموا علاش درنا الاو وعلاش درنا الاس. اذا تبعوا معايا لي كوت سون بولوي بار لو بترول. اولا هذيك اي اكسون سي لو بارتيسيب باسي هذه كامل نعرفوها. ثاني حاجه او وين تنديروا الاو؟ نديروا الاو اذا كان لو سوجي تاعي راه في الفيمينا. اذا نروح للسوجي تاعي اللي هو لي كوت. في هذه الحاله لي كوت كي نبغي نشوفها اذا راهي في الفيمينا ولا الماسكولا دائما نعوض في راسي باللا ولا لو. شنقولوا حنايا؟ نقولوا لا كوت ولا لو كوت؟ اذا اكيد نقولوا لا كوت. اذا لا كوت بيان سور اذا السوجي تاعي فيمينا.
اما الاس بما انه السوجي تاعها فيه لي ولا دي، دائما كتلقاو السوجي تاعكم فيه لي ولا دي اوتوماتيكمون راح تزيدوا لو اس. هذا فقط في حاله اذا ما كان عندكم لوكسيليير اتر. نعاود، اذا فقط ما كان عندكم لوكسيليير اتر. السؤال الثاني: De nombreuses espèces animales et végétales empirient. قالوا لنا كيف واش راكم تلاحظوا في هذا البارتيسيباسي وعلاش ما درنالوش لاكورد. راكم تلاحظوا في الفيرب بيري هو الفيرب بيرير، يعني سي ان فيرب دو دوزيام جروب. قلنا توجور نقلعوا هذيك الاي ار ونديروا في مكانها اي. تري بيان كيما رانا دايرين هنا. لكن الحاجه اللي رانا نلاحظوها انه ما راناش دايرين الاو تاع الفيمينا، ما راناش دايرين الاس تاع البلوريال. لماذا؟ اذا دائما هذه قاعده ديروها في لسانكم، كيكون عندكم لوكسيليير افوار كيما رانا نشوفوا هنا اون، اذا ما نديروش لاكورد، ما نديرو ني او تاع الفيمينا ني اس تاع البلوريال. هذه قاعده لازم نفهموها. اذا نروحوا لو فيجو دو بوين راح نفهموا اكثر. قالوا لنا employé avec l'auxiliaire être، يعني باش نستعمل l'auxiliaire être le participe passé دائما يرتبط en genre et en nombre. واش معناتها كلمه en genre؟ كي نقول لك en genre معناتها دير الاو تاع الفيمينا، et en nombre معناتها راح دير لو اس تاع البلوريال. داكور؟ مثلا هنا عطاونا اكزامبل: des tonnes de pétrole sont déversés dans la mer. اذا كم تلاحظوا راهم زايدين الاو بيان سور تاع الفيمينا ودايرين الاس. علاش دايرين الاس؟ باسكو عندك دي طون يعني دي، قلت لك دائما كي تلقاي دي ولا لي دائما نزيدوا الاس. اما فيما يخص افوار اذا كم تلاحظوا معايا قالوا لنا امبلوي افيك لوكسيليير افوار، يعني كي نستعمل لوكسيليير افوار لو بارتيسيب باسي، يعني البارتيسيب باسي تاعنا نو ساكورد جامي. هنا رانا نشوفوا لا نيغاسيون، يعني قالوا لنا لا ما يرتبطش مع لو سوجي تاعنا. يعني كيما رانا نلاحظوا دي اسبيس انيمال اي فيجيتال اون ديسبارو. Alors, on a disparu, le verbe الأصلي تاعه l'infinitif هي disparaître. C'est un verbe du troisième groupe. Donc, عطيتكم القائمة في الفيديو اللي قبله، قلت لكم واش هما الأفعال تاع troisième groupe اللي لازم تحفظوهم. قلنا دائما هما ما عندهمش قاعدة، هما تنحفظ كومبلي. دونك بما انه رانا مستخدمين لوكسيليير افوار، اذا هنا ما نديرو ني او تاع الفيمينا ني اس تاع البلوريال. اذا الحاجه اللي لازم نفهموها انه واش هي كلمه لاكورد تاع البارتيسيباسي، يعني كي يكون عندك لو بارتيسيباسي تاعك مكونجوغي مع لوكسيليير اتر، هنا وين نديرو لاكورد يعني نديرو الاو تاع الفيمينا ولا الاس تاع البلوريال. اما اذا كان لو فيرب تاعك راه مصرف مع لوكسيليير افوار، ما ندير ني او تاع البلوريال الفيمينا ني اس تاع البلوريال. اذا هذا فيما يخص فيزيو لو بوين. نمر الان لا باج 24 ونروحوا. Alors, l'exercice numéro 1. قالنا souligne dans l'énoncé suivant les participes passés et encadre les auxiliaires. واش معناتها؟ راح في هذا الفقره الصغيره راح نسطروا على البارتيسيب باسي وكذلك نونكادريو، يعني نديروا اطار على باردون لوكسيليير. راح نقرا ان اكسيدون دو سيركيلاسيون، يعني حادث مرور ا بروفوكي سبب دو غراف بليسيور، جروح خطيره او كوندكتور دون فواتور، لسائق سياره. لا فيكتيم، هذا الضحيه، ا ايتي ترانسبورتي، نقلت à l'hôpital plus proche إلى المستشفى القريب où elle a reçu أين تلقت les soins nécessaires أي الإسعافات الضرورية. إذا لاحظوا في الجملة الأولى un accident de la circulation a provoqué هنا provoqué هذا هو le participe passé نسطروا عليه، أما فهو اللي نكادريوه وهو l'auxiliaire. أكيد راح نخليكم الإجابة بعد هذا الفيديو. تاني فعل عندنا a été transporté. Alors a été هنا c'est l'auxiliaire، transporté c'est le participe passé. آخر فعل عندنا a reçu donc reçu c'est le participe passé، a c'est l'auxiliaire. نمر الآن l'exercice numéro 2. Alors, l'exercice numéro 2, واش قالوا لنا؟ قالوا لنا accorde c'est nécessaire les participes passés mais entre parenthèses. هنا في هذه الحالة هما عطاونا لي بارتيسيب باسي واجد والاوكسيليير تاعنا راه كذلك واجد، حنا فقط يا اما نديرو الاو تاع الفيمينا ولا الاس تاع البلوريال. اذا هذا هو درسنا وتبعوا معايا مليح. راح نقرا لكم des oiseaux morts sont retrouvés sur les plages. دونك هنا راه عندنا retrouver سي لو فيرب صح، دونك retrouver هو يكمل بالاو ار، اذا قلعنا الاو ار ودرنا في مكانها الاي. الان راح نديرو يا اما الاو تاع الفيمينا ولا الاس تاع البلوريال. حذاري دائما الاو يجي قبل الاس، اذا هل نديرو الاو في هذه الحاله؟ راح نقرا دي وازو، نروحو دائما للسوجي تاعنا اللي هو دي وازو. قلت لكم باش نعرف اذا فيمينا ولا ماسكولين شنو نقولوا ان وازو ولا اون وازو، ان وازو ولا اون وازو، اكيد نقولوا ان وازو. في هذه الحاله بما انه راه ماسكولين ما نديرو والو، ما نديروش لو داكوغ. بصح السوجي تاعي راه فيه دي، بما انه السوجي تاعي فيه دي وازو اكيد راح نضيفوا له الاس. اذا في الجمله الاولى راح نزيدوا فقط لو اس. راح نقراو الجمله الثانيه دي ناب دو بترول اون ايتي ديكوفيرت
au large de l'océan. يعني هنالك بقع بترولية اكتشفت في المحيط. تبعوا معايا هنا لو فيرب تاعنا اللي هو découvert سي découvrir داكوغ، هو الفيرب découvrir سي ان فيرب دو تروازيام جروب. دونك هنا واش راح نزيدوا له؟ اولا نرجعوا دائما للسوجي تاعنا، بما انه عندنا دي ناب، هذا هو لو سوجي تاعنا. اول حاجه نشوفوا اذا راه في الفيمينا ولا ماسكولين. واش نقولوا ان ناب ولا اون ناب؟ اذا اكيد نقولوا اون ناب، اذا نزيدوا لو او. بما انه السوجي تاعي راه فيه دي، اذا نزيدوا الاس. الجمله اللي بعدها دي ناب دو بترول اون روكوفيرت. حذاري هنا كي قلت لكم سون، بما علاش زدت في الجمله الاولى الاس والجمله الثانيه الاو اس؟ بما انه هنا راه عندنا لوكسيليير اتر. حذاري الاولى راه عندنا سون والزوجه عندنا ايتي او اون ايتي، هذا قلت لكم سي لوكسيليير. حذاري في الجمله الثانيه ماشي تلقاو اون ايتي تقولوا هذا لوكسيليير افوار. حذاري اون ايتي هو كامل لوكسيليير اتر في حد ذاته، راه مصرف في الباسي كومبوزي. الجمله اللي بعدها دي ناب دو بترول اون روكوفيرت لي بلاج اي لي روش، يعني هنالك بقع بتروليه غطت الشواطئ والصخور. روكوفيرت هنا سي لو فيرب اون، بصح قبلو عندنا لوكسيليير افوار. بما انه عندي لوكسيليير افوار هنا ما نديروش لاكورد ما نزيدو ني او ني الاس. الجمله الاخيره لا ماري نوار ا بروفوكي دي كاتاستروف ولا اون كاتاستروف ايكولوجيك. هنا في هذه الحاله راه عندنا لوكسيليير افوار ا، اذا ما نديرو ني او تاع الفيمينا ني اس تاع البلوريال. راح نخلي لكم اكيد الاجابات مكتوبه في نهايه الطابلو. نروحوا الى الجمله اللي بعدها او l'exercice اللي بعده. Alors, l'exercice numéro 4, forme le participe passé des verbes entre parenthèses puis accorde-les. يعني راه معطينا افعال هنا، هذه كيما عودت تلاميذي، يعني هكذا نعطيهم في الفرد ولا في الاختبار، نعطيهم فيرب بين قوسين وهما يديروا له لاكورد ويديروا له لو participe passé. Alors راح نقرا le 3 décembre 1984 une fuite de gaz، ضياع تاع الغاز السام توكسيك s'est déclarée dans un réservoir non étanche, d'accord, non étanche, d'une usine de produits chimiques de la ville indienne de Bhopal. Le gaz a tué 3000 personnes. Sur le 200 000 blessés recensés après le drame, beaucoup avaient perdu l'usage de leurs yeux. إذن هنالك ضياع تاع الغاز السام في مصنع في مدينة بوبال، ومن خلاله هنالك 3000 بيرسون قتلوا وهنالك 200 ألف جريح، والعديد منهم فقد البصر نتاعو. اذا لاحظوا هنايا اول فعل عندي هو لو فيرب ديكلاري. اذا نشوفوا ديكلاري قبلو راه عندنا هو في الاصل نقولوا سو ديكلاري، دائما كي تلقاو سي ابوستروف ولوكسيليير اتر، اذا هنا سو ديكلاري. الوغ هذا ديكلاري واش راح نديروا له؟ اول حاجه قلت لكم كي نبغي ندير باسي كومبوزي تاعي ولا البارتيسيب باسي تاعي، اولا نقلع هذيك الاو ار وندير في مكانها الاي، داكوغ. تاني حاجه راح نشوفوا بما انه عندي لوكسيليير اتر، اذا راح ندير يا اما الاو تاع الفيمينا ولا الاس تاع البلوريال. دائما نرجعوا للسوجي تاعنا اللي هو اون فويت. بما انه عندي اون فويت اذا راح نضيف لها مع الاخير او. واش نضيف لها مع الاخير او؟ اذا في مكان الاو ار راح ندير الاي يعني او اكسون ونزيد معها الاو تاع الفيمينا. الفعل اللي بعده واش قال لنا لو غاز ا تويي. دونك لو غاز ا تويي، بما انه هنايا عندنا تويي سي ان فيرب دو بروميير جروب، راح نقلع ديك الاو ار وندير في مكانها اي يعني او اكسون. اما بما انه عندي لوكسيليير افوار، في هذه الحاله مانيش رايحه نضيف لاكورد لانه لوكسيليير افوار، وحنا قلنا كذلك انه مع لوكسيليير افوار ما نضيفو ني او تاع الفيمينا ني اس تاع البلوريال. الفيرب اللي بعده عندنا غوسونسي. حذاري هنا غوسونسي هو عباره عن صفه تستعمل كصفه بدون مساعد، يعني بدون اتر وبدون افوار. وقلنا دائما احنا الصفه تتبع الموصوف، الصفه تتبع الموصوف، يعني راح نديروا لها نحكموا هذه الاو ار نقلعوها ونديروا في مكانها او اكسون، ونش نزيدوا لها اس تاع البلوريال. علاش اس تاع البلوريال؟ لانه عندنا 200 ألف بليسي، لي 200 000 بليسي. اما الجمله الاخيره فعندنا هنايا بيردو، بيردغ. دونك هنا بيردغ سي ان فيرب دو تروازيام جروب. الوغ واش راح عذرا اعزائي التلاميذ، راح نكملوا مع الفيرب بيردغ. قلنا هو الفيرب بيردغ سي ان فيرب دو تروازيام جروب، وهو سبب بما انه فيرب دو تروازيام جروب الوغ نقولوا له بيردو. حذاري هنا افي قبلو ما راش كاين اوكسيليير، هو افوار وي لكن ما راش مصرف في الباسي كومبوزي، هذا سي لامبارفي. دونك هنا بما انه ما كانش راح نخلو كيما راه نقولوا بيردو. هذا فيما يخص اكزرسيس نيميرو 3.
داكوغ. نمروا الان اكزرسيس نيميرو 4. في الاكزرسيس نيميرو 4 واش قالوا لنا؟ رابورتي لي في سويفونت او باسي كومبوزي اون اكوردون لي بارتيسيب باسي. راح نعاود نكتب هذه الفقره، لكن راح نعاود نديرها على اساس انهم كاع الافعال راهم في الباسي كومبوزي. يعني تبعوا معايا. Une terrible tornade يعني عاصفة هوجاء تروبيكال détruite les faubourgs de Miami. يعني عاصفة هوجاء دمرت لي فوبورج يعني سواحل ميامي. environ 1000 لتر دو يعني حوالي 1000 لتر من الماء بار متر عبر بار متر كاري في المتر المربع تومب سور لا فيل يعني سقطت على المدينة. لي بومبي كي اريف سور بلاز يعني الحماية المدنية الذين وصلوا في عين المكان تري ديفيسيلمون بصعوبة ايفاكوي انقذوا اكثر من 10,000 شخص. اذا راح نبدا باول فعل ديتروي. ديتروي راح نخلوه كيما راه. واش راح نديرو لو فيرب؟ نحنا نعرف انه ديتروي سي ان فيرب اللي يتصرف مع افوار. واش نقولوا؟ علاش دون بما انه يتصرف مع افوار واش نقولوا؟ نديرو اون تورناد باردون اون توريبل تورناد تروبيكال ا ديترويت. علاش درنا الا يعني تاع افوار؟ لانه اون والاون هي الال دونك ال ا ديترويت لي فوبورج دو ميامي. D'accord. Environ 100 litres d'eau par mètre carré tombe. حنا نعرفوا بلي لو فيرب tomber يتصرف كذلك مع لو فيرب être. اذا راح نديروا لو فيرب tomber عادي، راح نديروا له البارتيسيب باسي تاعو اي. دونك بما انه عندنا 10,000 او 1000 لتر هي في البلوريال نديروا 100 tomber. بما انه رانا مصرفينه مع الاتر راح نضيفوا لو اس. دونك لي بومبي كي اريف يعني اريفي دونك سي ان فيرب اللي يتصرف كذلك مع اتر. دونك راح نقلع هذيك الاو ان تي وندير في مكانها الاي. اكيد بما انه اريفي يتصرف مع اتر راح نديرو 100. لماذا نديرو 100؟ لانه عندنا لي بومبي. اما اخر فعل قلنا ايفاكوي. كذلك ايفاكوي هنا سي ان فيرب اللي يتصرف مع افوار، وكي بما انه يتصرف مع افوار راح نقلع هذيك الاو ان تي ندير في مكانها الاي وراح نديرو اون ايفاكوي. ما نضيفوا لها لي او لي اس لانه اون سي لوكسيليير افوار. هذا فيما يخص اكزرسيس 4. نمروا هذا فيما يخص اكزرسيس 4 اعزائي التلاميذ. اكيد راح نخلي لكم الاجابات مكتوبه على الطابلو وعذرا على الصوت المتقطع. لكن اذا راكم جدد في هذه القناه ما تنساوش تابوني وتاكتيفي لا كلوش بور ريسيفوار توت مي فيديو. معلومه اخرى، رانا قراب يعني على الفروض هما 7 نوفمبر ان شاء الله، وانا راح نسيند لكم فروض ونشرح لكم التمارين اكثر يعني في الفرد. اما اذا هنالك تلاميذ ما على بالهمش بهذه القناه زملائكم بارطاجيو معهم حتى تعم الفائده على الجميع، ونلتقي في فيديو اخر.